وقال تعالى وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثروا ذكر هذه من لذات الموت أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله فدخل الجنة أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقي فتنة القبر أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. وقال تعالى في شان حبيبه ومحبوبه ومعشوقه مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. আমরা সকলেই মহব্বতে দুরূদ ইব্রাহিম পড়ি। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. मकबूल तो है सजा है काबिल तो बहुत है मकबूल तो है सजा है काबिल तो बहुत है आईना के मनंदे तो नहीं दिल तो बहुत है आईना के मनंदे तो नहीं दिल तो बहुत है तौफीक से मुदी है ये नेमत की खजीना हर मर्द की ताकत किया और है निशाना। সকলেই একটু আল্লাহ পাকের জিকির করি।